السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى من الجميع ان شاء الله يكون في احوال طيبة. مرحبا بكم في القناة ديال هنيدة اشمل الطبخ المغربي ان شاء الله. لذلك بغيت نوجد معكم اللي هادوك شنو كنسميوهم، نوجد معكم فقاس اللي كيكونوا مالحين وصغيورين. درتهم البارح وما حطيتش الفيديو، جيت اليوم انني باش نحط لكم الفيديو حيت بزاف ديال الاخوات طلبوا مني لاغوسيط يعني في الفيسبوك وفي الواتساب، وما عنديش الوقت باش انني نكتب لاي وحده لاغوسيط. لذلك بغيت نوجد معكم فيديو ان شاء الله ويكون واضح وكلشي غتشوفوه بعينكم ان شاء الله. لذلك البنات عندي هنا الزبده وعندي هنا الخميره ديال الدار، خميره العجين، وعندي هنا الثومه، وعندي هنا بروكامون. انا غنستعمل هذا على حسب باش بغيتو تنسمو نتوما. عندي هنا الابزار وعندي الزعتر وعندي شويه التحميره كاينه هنا، وعندي القزبر والمعدنوس، وعندي هنا فخوماج احمر، وعندي هنا واحد العطريه فيها الزيتون الاحمر، فيها الثومه وفيها ازهير مخلطه، وعندي هنا الدقيق، وعندي هنا الدقيق الابيض. كنبداو الدقيق الابيض كديروا على حسب شحال نتوما، واحد الكميه اللي هي شحال نتوما في الدار كديروا فخوماج، كنديروا فخوماج خميره، وكنزيدوا الملحه، وكنزيدوا الزبده، وكنعجنوا بالماء دافي. الزبده كديروا 100 غرام ديال الزبده، وهذا البنات من بعد غنزيد الماء باش نعجنها. كنخوي الماء، غنخليه شويه باش تذوب ليا الزبده وتذوب لينا الخميره العجين. فوالا البنات كنخلطوا في العجين ديالنا، كنحصلوا على العجينه ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه بزاف. وهذا البنات ملي كنخلط العجين ديالنا كنحصلوا على واحد العجينه اللي هي رطبه كتشهي تعجنيها وحق الله، وكندلكوها مزيان صافي. كنخليوها واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق. هانتوما البنات كتحلوا العجين ديالكم هكا في التلاك باش يتدلك مزيان. فوالا وهذا كما كتلاحظوا العجين كيكون رطب، ومن بعد كنخليوه يرتاح. من بعد كنقسموه على حسب شحال ديال الاجزاء بغيتي وشحال ديال الشكيلات اللي غتخرجي بداك الشيء اللي غتنسميه. وانا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا قسمتهم على 4 ديال الكويرات. من بعد كناخذوا الكويره ديالنا كنحطوها بحال هكا وكنحلوها وكنسمو باش ما بغيتو. الاولى ان شاء الله غنسمها بشويه القزبر والمعدنوس والثومه. ندير القزبر والمعدنوس وغندير الثومه، وغناخذ الثومه ديالي القزبر والمعدنوس كتقطعوهم على ولا كطحنيه كيتقطع رقيق بزاف ولا كطحنيه. فوالا وهذا ومن بعد كنخلطوا العجين ديالنا بحال هكا باش يدخل.
وغتزيدوا شويه ديال الدقيق مع القزبور والمعدنوس كيكونوا فازكين. فوالا نديرو شويه الدقيق باش تجمع لينا العجين ديالنا. كنكملوا بنفس الطريقه حتى كنحصلوا على العجين ديالنا. وغير البنات الثانيه كناخذها كنحلها. عندي هنا الزعتر، ندير الزعتر وغندير شويه من هاد التخليطه هادي. فوالا كنطرقوها وكنغطو هاد الجناب هادو بحال هكا. نقدروا اننا نخلطوا العجين فوالا البنات كديروا ليها بحال هكا باش العجينه ديالنا كلها يكونوا فيها التوابل ديالها. والعجينه كتكون رطبه. البنات ملي كنساليو كناخذوا واحده اخرى عفوا، ندير فيها شويه البزار. اللي عندها الدراري الصغار ما نصحاش بهذا الشيء الحرور بزاف حيت كيكونوا حارين. وغندير التحميره من الاحسن انكم ديروا التحميره مع الهريسه. انا ما عنديش دابا الهريسه، عوض الهريسه خدمت هاد لاصوص هادي. حيت ما حررت بزاف لذلك داكشي علاش زدت البزار. كيف ديما حتى كنحصلوا على العجين ديالنا كيف بغيناه. فوالا البنات بقات لنا هادي. انا غنستعمل العطريه ديال الشاورما. فوالا كنديرو نفس الطريقه. فوالا البنات هادو هما كويرات ديالنا. ملي خليتهم يرتاحوا 5 دقائق انا دابا غنبدا ندير فيهم لي سيغار صغار وغندخلهم في الفران. ديجا الفران كيكون سخون وكنكملوهم بنفس الطريقه. غنبداو على بركه الله. كنقطعوهم ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغار. فوالا بهذا الشكل هذا كنخليهم وكندير بحال هكا. حتى البنات يجيو الحجم ديالهم حاولوا انه يجيو مقادين باش ما يجيوش غلاط ورقاق. فوالا كنحطوهم في الفران
كنكملوا بنفس الطريقه حتى كنكملوا العجين ديالنا. فوالا البنات ملي كنساليهم على هذا الشكل هذا هما هادو ان شاء الله. دابا غندخلهم للفران، من بعد غنخرجهم غيطيبوا، ما غاداش يتحمروا، غير يطيبوا بحال كيف ما كنديروا الفقاس ديالنا. عاد كنخرجهم كنخليهم واحد 5 دقائق يرتاحوا، عاد كنقطعوهم كنقطعوهم على طريفات صغار وكندخلهم للفران باش يتحمروا. فوالا البنات ملي دخلتهم للفران كما كتلاحظوا معايا راني خرجتهم وكنقطعوهم على هذا الشكل هذا. كاين كيقطعوهم بالمقص، فوالا يعني كيجيو على هذا الشكل هذا. ندير لي فيهم الزعتر، كنكمل بنفس الطريقه. من بعد كنحطوهم في لاطه الفران بحال هكا وكندخلوهم باش يتحمروا. دابا خاصني نقطعهم كلهم بنفس الطريقه ان شاء الله. البنات هما هادو اللي قطعتهم، دابا غندخلهم للفران. ها هما البنات الفقاس ديالنا واجد. راه اللي درت فيهم التحميره هادو اللي فيهم قزبور ومعنوس والثومه، هادو اللي فيهم الزعتر، وهادو اللي درت بديك العطريه ديال الشاورما. دونك البنات نتمنى ان شاء الله تجربوهم، راهم ساهلين ما فيهمش شي حاجه. كيف ما قلت لكم اي حاجه مالحه وكتعجبكم تقدروا انكم تنسموا به الفقاس ديالكم. صراحه نسيت ما درتش بالحباق، ناري بالحباق كيجيو رائعين، واحد اللون اللي هو غزال بزاف. ان شاء الله مره اخرى غادي نديرهم بالحباق ان شاء الله، وغنختار شي حوايج اللي ما درتهمش بعد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قبل ما تنساوش الاشتراك وما تنساوش التعليق ديالكم ولي لايك، وبركوا على الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد باذن الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.